هاد البلاصة هي فين تصور الفيلم ديال كينغ كونغ هنا في فيتنام نين بين. هاد البلاصة معروفة بالمناظر ديالها والكهوف ديالها الواعرين والمعابد ديالها اللي وسط الانهار. مشينا الرك وحنا خدينا ال ticket دابا دايرة 85 درهم الواحد. وفي الطريق ديالكم كتلقاو هاد les écrans. متحف شوف شوف دايرين لي، تقد تبرك هنايا وتتفرج. مشينا عطينا ال ticket وديما les écrans وكيوريوكم البلاصة كيفاش دايرة تاريخيا، داكشي ناضي. واعرين واعرين هاد الفيتناميين واعرين. عا كتخرج كتشوف هاد المنظر بوك ديما الرايات مزهينا الرايات. بدينا ال tour، لبسنا الجيليات الحلاسه ولكن مناظر زوينة هانيه ماشي مشكل. في هاد ال tour كتشوفوا مناظر واعرين في الطريق، ولكن اوعر حاجة هي فاش كتدخلوا للكهوف ديالو. احنا داخلين دابا لواحد الكهف، عرفتوا شنو هو؟ نبقاو محنيين وغاديين. انا ما فهمتش كيفاش هاد الناس مدخلين الضوء الكهف بعيد بواحد 15 20 كيلومتر الاقرب بلاصة من الحضارة، ما يمكنش. لا بغيتي localisation ديال هاد البلاصة خلي معاك abonné، دير commentaire فيه فيتنام peace.